لو بتشخر فانت في خطر، مش كل الشخير طبيعي. تعال اقولك حالات الشخير فيها ممكن يتسبب في وفاتك، ولازم لما تحصل معاك تزور طبيب. تقرير على موقع روسيا اليوم حذر من أعراض معينة بتظهر مع الشخير تخليك لازم تزور طبيب، لأنها قد تكون مرتبطة بحالة مرضية خطيرة تؤثر على حياتك. ويمكن أول عرض هو إن شخيرك يتسمع رغم إن الأوضة مقفول عليك وإنت نايم. يعني تخيل الشخير بصوت عالي جدا، قد يعني مرض خطير ولازم تزور الطبيب. كمان الشخير اللي بيخليك تصحى من نومك لأن نفسك انقطع، ده برضو عرض خطير يستدعي زيارة طبيب، عشان ممكن نفسك ينقطع وانت نايم. لو عندك سمنة وبتشخر بطريقة كبيرة برضو محتاج تزور طبيب. لو حجم عنقك أكبر من الطبيعي وبتشخر وانت نايم يبقى برضو محتاج تزور طبيب. مش كل الشخير طبيعي، وخاصة لو انت مش بتشخر في العادة. سلام.